اللي jamais سييتو هاد الطريقة تاع ال frites omelette، تجيكم محشيه ومن كثرة البنه تلفتنا وش نسموها، وزيد اقتصادية ومن الداخل تجيكم تشخشخه بواحد السر. تبعوا معايا هذا الفيديو للاخر، على بالي راح تعجبكم وديروها اليوم العشاء. وكالعادة الشعار تاعنا يقول خبوها غير في عينيكم. هنا كما شفتوا قطعت ال courgette تاعي، قطعت البطاطا، كنت قليتهم للزوج. هنا كما قطعت الشكل تاع البطاطا قطعت هذاك الشكل تاع ال courgette، ضفت عليه هنا البصل caramélisé، الزيتون خضر يكون مقطع، عندي شوية تاع الحشيش. وهنايا من جهة راح جبت ربع حبات تاع البيض، شوية فلفل كحل، والسر في هذه الوصفة كريمة الطبخ من عند الا، ديروا حوالي كاس الا ربع هكذاك، راح تجيكم الداخل كامل ماشي ناشفة. وهنا زدت هذا ال fromage تاع القطع. ودوكا واش راح ندير؟ نروح نخلط كامل هذيك المكونات تاعي. صدقوني هذه الوصفة لو كان راح تجربوها ما راكمش راح تشبعوا من البنه وراح تولوا دائما تجربوها. هنا درت هذيك ال frites omelette تاعي طيب كيما شفتوا، ولا اسمها تورتيلات المقله، ولا كيما حبيتوا ديروا لها اسم، خلوا لي كامل في التعليقات. جربوها، على بالي حتحبوها. من فوق شوية تاع الفروماج والحشيش، وصفتنا راهي ليك واجدة.